ال comfort zone هي اكبر delusion واكبر كذبه تنجم تعيش فيها. بالوقت تولي addicted على كل confort هذاك وعلى كل راحة وعلى كل فرحه هذيك، ومش بالك بروحك هيك هي الحياة وهيك هي السعاده، en tant que لا، انت كانك قاعد تطيح في حفره. الدوبامين اللي يجي كي تبدا في ال comfort zone، كي ما تاخذش risque في الحياة، كله dopamine fake و dopamine خايب. donc لازمك تخرج للدنيا وتاخذ risques وتشيسي الدوبامين الصحيح والدوبامين الباهي. كانك انسان طموح وعندك goals في الحياة، لازمك تبدل ال mentalité نتاعك وطريقة التفكير نتاعك. ما تقولش توا شو مخرجني ولا شو مقيمني وعلاش كسر في راسي باش نقعد نعمل هكا وباش نقوم بكري وباش نخدم ولا باش نقرا ولا اللي هو. تولي تخمم هكا لين تولي بخلي وتولي تفقد الطعم تاع كل شيء، وحتى ال goals نتاعك تنساهم وتحطهم وراك. راهو ما تنجم تقدم في الحياة هذيا كان كي تقوم وتعمل شوية guts، تكون brave شوية، تكون عندك شوية courage، تقوم من الكرسي وتقوم من الفرش وتمشي تاخذ risque في الحياة و you take action وتجرب اللي ما جربتوش قبل. شنو أخيب حاجة تنجم تصير كي تخرج من ال comfort zone؟ تخاف شوية، تفشل، حكاية فارغة معناها بالرسمي ماكش باش تموت ولا ماكش okay، ماكش باش تريسكي بحياتك انت في الاخر. donc باش تعمل حكاية تزيدك، باش تعمل حكاية انت عندك برشا تطمح باش تعملها، ولا انت حاطها ك milestone، حاطها كجول باش تدخل ال train باش يتمنيكو عليك شوية من الاول. صدقني هذا كان منيكو عليك، خاطر كي تدخل ال train راهو حد ما يهمو فيك، كل واحد لاهي في روحه في الصالة. بالرسمي راهو هذه تفكير غلط عند برشا عباد مازالوا ما دخلوش. كي واحد يبدا skinny ولا يبدا fat يبدا insecure من روحه، عنده raison على محل. ما ثماش علاش تكون insecure من روحك، خاصة وانت تحب تقدم، عندك ال will باش تقدم. يا خويا برا كان تمنيكو عليك même pas شهرين ثلاثة تطير عليهم الكل. راهو كي تدخل تترينا من الاول ثم novice gains، من الاول تتحسن فيسع فيسع، خاصة كي تبدا dedicated. تمنيكو عليك من الاول باهي، وبرا كان بعد عام طورت، من بعد يقعدوا او كيفاش وليت هكا وكيفاش كاكا، ويبداو يلحسوا، يبداو بشوية بشوية هيك هيك بيك. خويا مثلا تمشي تحكي مع الطفلة اللي حبيت تحكي معاها، juste شوية courage شوية guts، شنو أخي بحاجة تنجم تقول لك لا، ومن بعد باش تخلي وجهك عندها وبرا كان قلت لك لا. راه وقت l'entraînement في كل شيء، راهو في اي domaine باش تدخل جديد ولا اي حاجة باش تعملها جديدة، راهو ثم haters، خاصة في 2024 راهو ثقافة ال hate هذيا ولات ثقافة. donc بالرسمي اخر حاجة تحطها في مخك هيك كيفاش يغزل لي وهيك باش يقول عليا وهيك باش يتكلم. donc اعمل اللي في راسك، ما كانش راكش تقعد فرد niveau، باش تبدا stuck وبالعكس تمشي وتوخر. وقف لروحك ووقف لحياتك. علاش تحاول تخلي حياتك ياسر average كالعباد الكل؟ علاش ما تعملش حاجة تعطيك identité؟ علاش ما تعملش حاجة تزيدك؟ علاش ديما واحد فرد point؟ وبالعكس لو كي تقعد فرد point عباد باش تطلع، donc القيمة نتاع ال niveau نتاعك باش تطيح. تو مثلا 10 سنين قدام انت تعمل في نفس ال habits وعايش في نفس العيشة وواحد فرد niveau، وكل طفل صاحبك ولا جاركم هذاك ك skinny ولا كال fat اللي تخلي ترينا ولا مش عارف عمل اي حاجة جديدة، باش يبدا يطلع بشوية بشوية وانت تقعد فرد niveau. donc ال niveau نتاعك مهما يكون باهي ولا خايب، راهو كان باش تقعد stuck فرد niveau راك باش تخسر القيمة نتاعو ال niveau هذاك وباش تخسر قيمتك انت. كان باش تقعد تخمم بك ال mentalité نتاعك ال pussies هذيك، مع كامل احتراماتي، اوه تي شو مخرجني نجري، يدي شو مهزني l'entraînement، عباد ترينا ومدري شنو، علاش وشو مقريني فيا كل الكتاب هذاك، ولا تبدا تخمم هكا راك قاعد تهلك في روحك. وكل ال goals اللي عندك من الداخل، تقوليش ما عنديش goals ولا ما عنديش طموحات، راهو ثماش حتى واحد ما عندوش طموحات. ينجم يكونوا كبار برشا لدرجة انك خلفتهم وراك، اما علاش؟ اللي وصلوا خير منك، اللي وصلوا حتى اللي اشتر اللي تحلم بيه انت خير منك، العباد اللي حاولت خير منك. non، كنا كيف كيف، كنا بشر، كنا نجمو نغلطوا ونصيبوا. donc ما تخافش انك تغلط، بالعكس حاجة باهية كي تغلط، حاجة باهية كي تفشل، بالعكس تتعلم وتولي أقوى سواء mentalement ولا اللي تحب عليه انت كل. راهو تتعلم من غلطك، وحتى ال step الجاي اللي باش تعملها راك باش تتعلم، مش normal و impossible واحد يبدا حاجة جديد وما يغلطش. عادي على الاخر كان باش تغلط ولا باش تخسر ولا باش يتمنيكوا عليك ولا عادي على الاخر. اما خير ولا قاعد فرد niveau stuck، قاعد في وهم نهار كامل scroll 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 وتحكي مع 20 طفلة ولا مش عارف تعدي نهار كامل في القهوة. ماش حياة هذه، ماش عيشة. مش قلت عمناول باش تدخل تترانا؟ مش قلت لك نهار باش تطلع تجري 5 متاع الصباح؟ مش قلتش تعمل كل حاجة هذيك؟ علاش؟ شنو عملتهمش؟ فاش تستنى؟ شنو هي l'excuse اللي باش تطلعها جديده؟ علاش توصل اصلا تخمم انك تعمل excuse؟ هادي تك تك، ما تخممش برشا. غدا باش تطلع نجري، تك تك، نعمل فايق 5، تك نمشي نجري، ما خممش، direct. خاطر ريت كل ما تقعد انت حطيت جول، حطيت مش حتى جول، حطيت حكاية تحب تعملها، مش عارف يعني مثلا اجلتها شوي، راهو فك المدة ذيك راك باش تعطي لروحك اي سبب مخك يراه صالح باش ما تعملهاش الحكاية ذيك. نحكي لكم حتى على روحي، معناها personnellement صارت لي الحكاية. مرة قلت علاش ما نقصش عنا كل جبل وثم بحر لوطا، معناها جبل في وسط البحر، باش نعمل تنقيزة. قلت علاش ما نقصش، برا نقص. قعدت نغزر اللوطة، هي عالية شوية، zone 12 متر وكاكا. قعدت نغزر اللوطة ونقول زعما نقز، والله خادم زدر البارح، والله ما ينتيش، والله ما كانتش في بالي، والله كذا، هاو ما بارد، هاو ندري شنو. قعدت يجي درجين واني نعطي في روحي اي سبب هكا من الحيط باش ما نعملهاش، juste باش ما نعملهاش. وفي الاخر كي روحت ندمت مش normal. المرة الجاية دوب ما حطيت ساقي وغزرت، ما غزرتش اصلا، دوب ما حطيت ساقي نقزت. هاني لا استنيت لا عطيت، ما خليتش روحي l'espace اني نعمل excuse. ومش مرة ومش اثنين صارت لي، راهو ديما تصير لي. مرة خممت زادا باش ندخل نترينا كيك بوكسينغ، كيف كيف قعدت يجي شهر واني خممت، توا نقول اني مبولكي واش نمشي غادي cardio وكذا باش يعطلني، بديت نعطي روحي في excuse. ومن بعد جيت نهار من نهارات برا نمشي برا نمشي، تك ما عطيتش روحي l'espace باش نخلق excuse ات من الحيط. donc بالرسمي كنت تحب تعمل حاجة عملها تو، فماش I will start tomorrow، I will start 1 جانفي، I will start مش عارف اني في عيد ميلادك، no، كله delusion وكله تكذب على روحك. كان تحب تعمل حاجة عملها تو، تحب تقرا اقرا تو، تحب ترينا ترينا تو، تحب تخرج تجري اخرج اجري تو. لازمك تاخذ الاكشن في الحالة اللي انت تبدا فيها au moins motivé شويه، عندك ال will باش تعملها الحكايه، عندك ال desire. محلاها الحياة كي تبدا مريسكي، عندك برشا risques في الحياة، عندك risque لا تخسر الطرف فلوس اللي حطيتهم في ال business، تبدا motivé اكثر، تبدا تحب تخدم اكثر وتلوج منه ومنه باش ما تخسرش. وتبدا عندك برشا risques في الحياة، تمشي ترينا وجيعة وكذا وتحرم روحك من الماكلة، ماكلة معينة، معناها تبدا dedicated، تحس روحك من الداخل فرحان، تحس روحك تعمل في حاجة باهية، تحس روحك حياتك عندها معنى. اما كان شد كرسي، أو كرسي شد كرسي تبنك غادي وتكي scroll scroll scroll، تحكي تحكي تحكي، او group ات او كذا أو معليش، شنيا الجو في الحياة؟ فاش تعمل هيك بين اربع حيوط محصور؟ كل شو الفرق بينك وبين مش عارف هيشة حاشاك؟ انا الزوز محصورين، الاخر ياكل في القرد وانت تسكرولي مش عارف في nonsense، في حكايات ما عندهاش حتى معنى. بالرسمي راهو في الدنيا ذي كل واحد طبيب روحه، بالرسمي كل واحد طبيب روحه، كل واحد يعرف شنو لازم يعمل باش يتصلح. مش اني نقول لك شو لازمك تعمل، اني نعطيك ممكن مش عارف tip مثلا، نعطيك فكرة اقتراح، اما راهو اللي من الداخل انت هو تعرف شو لازمك تعمل باش تتصلح، باش تخرج من ال comfort zone نتاعك وباش تاخذ risques. وكل واحد وشنو يحب، كل واحد وشنو جو، كل واحد وشنو طموحاته. هيك نكون كملت الفيديو، ان شاء الله يكون message وصل، ان شاء الله برسمي قمت من الكرسي تو نحيت التليفون وعملت حاجة. وكهو خليكم ديما motivés و chase those dreams صاحبي. Peace.